باغي تشري appartement ولكن ما عندكش فلوس. ماشي بالضرورة انك تحتاج الفلوس باش تشري appartement، وماشي بالضرورة انك تناقش الثمن حيت انت ما عندكش فلوس باش تاخذ واحد ال produit واعر وتصدق مصيد ال promoteur وتتقول انا غادي نسكن في واحد ال appartement بواحد الثمن رخيص. ما عندكش فلوس، نشوفوا كيفاش نجيبوا الفلوس. انت خصك تحمل المسؤولية ديال الحياة ديالك وتشري appartement. نظام ديال الكراء في المغرب راه ما خدامش، راك انت ماشي في ميريكان، ما يمكنش عندناش واحد ال système اللي يخليك تبقى كاري حياتك كاملة. يعني اللي عليك دير هو انك تشوف من تجيب فلوس، سلفها، جيبها من اي بلاصة. الا قلت لك دابا نمشيو، دابا كاينه شي تسافير الميريكان، تمشي تهاجر الميريكان، تمشي تجيب فلوس من اي حاجة. انا كنقول لك appartement راه بنفس الاهمية ديال انك تبغي تصوفي وتمشي لشي بلاد واحدة اخرى. يعني هذا ال projet هذا، يعني المصارفه ديالو والتسهيلات ديالو راه ما غتلقاوش في اي بلاصة. عاد عاوتاني شوف لي ال appartement، شوف لي ال finition، شوف لي ال design، شوف لي البلاصة اللي غتسكن فيها، شوف لي وانت راه ما بقاش داوي بزاف. عليك دير واش كتب درويش بهذه الطريقة ديال تواصل مع واحد الرقم واتساب في الفيديو. مرحبا بالجميع.